السلام عليكم حبابنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه والله يدخل عليكم هاد الايام بالصحة والسلامة يا ربي. جيناكم اليوم بالحلقة 26 مسلسلنا الشيق كاينه ظروف. كيف شفنا في الحلقة السابقة ان حنان كانت خارجه من الدار وتعرض لها علي. هنا فين سالات الحلقة ديالنا اليوم؟ ان شاء الله غنبدا معكم في الاحداث ديال الحلقة 26. كيف كنعرفوا ان علي جاي باش ينتقم من حنان لانها كانت غادي تسبب ليه في انه يدخل السجن. غادي يشدها وغادي يبقى يغوط عليها ويقول لها ملي انتي السبب اللي دخلتيني وخسرت بزاف الفلوس في هذيك l'affaire. غادي نشوفوا ان اللي غادي يعتقها هو يوسف. غيكون خارج من الدار من عند خالد وغادي يتلاقى بها، عفوا غادي يشوفها وغادي يمشي كيجري عندها ويعتقها. هو اللي غادي يعتقها من علي. علي غيكون هاز الموس وحنان غتخاف بزاف اللي يضرب يوسف. علي غيتمكن من انه يهرب وما غاديش يقيس يوسف. المهم كلهم غيكونوا بخير وعلى خير، ما يتقاس حتى واحد فيهم. نمشي معكم دابا لفوزيه. فوزيه اللي وصات عليها هذيك المراة العربي باش انه يقتلها، ولا قتلها اذا تمكن انه يقتلها غادي تعطيه الذهب ديالها. غادي نشوفوا انها غادي يبقى مراقبها، لان كيف شفتوا في الحلقات السابقة انه فوزيه رجعت لدارها هي وولاديها وحنان ومعاهم حتى جميلة. ملي غادي يشوف حنان وناديه خرجوا غادي يتمكن انه يحل الباب ويدخل على فوزيه للدار، وهو في بالو بلي فوزيه كاينه بوحدها، اللي ما عرفش ان حتى جميلة كاينه معاها. غادي يدخل مسلت وغادي يغفل فوزيه ويحط عليها الموس باش انه يقتلها. اللي ما شافش ان جميلة كاينه معاهم في الدار غادي تجي من اللور وغادي تضربو بلا ما يشوفها. من بعد فاش غادي تلاها جميلة مع فوزيه باش تشوفها ياك ما وقع بها شي حاجة، غادي يتمكن العربي انه يهرب اليوم. هادشي اللي غادي يخلي جميلة تولي عزيزه عند فوزيه بزاف. نمشيو دابا ليوسف وخالد اللي كيف شفنا انهم ما غيبقاوش ساكنين في الدار ديال فوزيه وغيمشيو يسكنوا مع دريس في الدار ديالو. غادي يونسوا دريس وغادي يحاولوا انهم ينسيوه في الاخت ديالو. غادي نشوفوا دريس من بعد في الحلقات الماجيه انه غادي يدير كروسه بحالو بحال يوسف وخالد وغيولي حتى هو يبيع الخضرة، وغنشوفوه من بعد غيولي مزيان غيكون نسى الاخت ديالو. نمشي معكم دابا لحنان اللي غادي نشوفوها في الحلقة الماجيه انهم غادي يديروا الخطبة هي ويوسف، ومن بعد غنشوفوهم في الحلقات الماجيه غادي يديروا العرس. حبابنا كانوا هادو هما احداث الحلقة 26 من مسلسل كاينه ظروف. نتمنى يكونوا عجبوكم، ما تبخلوش علينا ب les likes و les commentaires ديالكم. شكرا بزاف ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.